بتقول السيدة فيروز بأحد أغانيها: وإذا نحن تفرقنا بيجمعنا حبك. قديش مهم بهالفترة نحن السوريين نكون سوا مع بعض، نحب بعض ونساعد بعض بغض النظر عن اختلافاتنا السياسية أو أي شيء آخر. المهم أنه نكون إيد وحدة لحتى نرجع نوقف من أول وجديد ونبني البلد ونبني حياة جديدة لأنفسنا ولأهالينا ولأولادنا وللأجيال يلي جاي من بعدنا، ونوحد كلمتنا وتجمعنا سوريا من جديد على محبتنا إلها، حبنا يلي كل واحد مننا حب البلد بطريقته حتى لو كانت مختلفة عن الآخر. بالنهاية كلياتنا حبينا سوريا، وأكيد كلياتنا بنحب وبنتمنى أنه ترجع سوريا تتعمر وترجع تكبر وترجع تكون منارة لكل الدول وترجع للصدارة مثل ما كلياتنا حبيناها.